ما عرفتش انا، ما كنعرفوش حنا الامباكت عند الاخر، ربما غير من الرسائل اللي كتوصلنا من عند الناس ولا باش نقول لك الاسم ولا هذا، ما عرفتش صراحه. ولكن هو عمل كنقوموا به حنا، طبيعه ديال العمل ديالنا كتخلينا يشوفونا الناس، تندخلوا عند الناس لبيوتهم، وهذا تنقوموا بهذا العمل لانه كما كان الحال راه امانه تعطات لينا وتيخصنا نقوموا بها على يعني على اكمل وجه، وكنديروا فيها المجهود اللي قدينا عليه. مي مساله الحجاب ولا الفولار ولا زعما بصراحه ما عمرها ما طرحت، ما كتطرحش لا مع الزملاء ديالي لا مع الاداره ديالي، لا يعني كان الاقتراح ديال الاداره هما اللي كيقترحوا لا بروميير فوا فاش كنظهر في التلفزيون، يعني ما تطرحش نهائيا هاد المساله ديال الفولار. اللي كنتذكر انهم دائما تتكلموا على الكفاءه، وحنا كنا بحال سواء سيده بالحجاب ولا بلا حجاب، ولا هي كفاءات وكاين تكافؤ فرص على حسب التجربه ديالتي انا اللي عشتها، ما عمره ما كان مشكل على ود الفولار. تقترح عليا قال لا واش بغيتي ديري هاد تشاركي في هاد البرنامج هذا، راه كنشوفوا عندك كفاءات تقدري ديري وهذا، واش تجربي؟ قلت بسم الله يعني، والحمد لله هي التجربه ما زالت مستمره لحد الان. ما عمر مساله الفولار ما طرحات ولا الشكل ولا يعني ابدا ما عشت المساله هذه. حساب القانا حساب المورال وحساب عاود انا تنبغي نكون هكذا شويه ديكونتراكتي بزاف. الحمد لله طبيعه العمل ديالنا اليومي في الراديو ما كطلبش منا نكونوا بطايور وبهذا، مي كتحافظي على واحد لو مينيموم ديال نقولوا بين قوسين الاناقه، وهذا انا تعجبني اللبس يعني تنخسر بزاف ديال الفلوس في اللبس، تعجبوني الالوان، تعجبني بحال اي سيده، مي عاود تلبس الحاجه اللي كنرتاح فيها على حسب لا سيركونستانس اللي انا فيها. مثلا بعض المرات كاع نقولوا تنكون عييت شي شويه ولا، مي غالبا غتلقيني اون جين ولا هذا، لانه كاين مشاغل اخرى على يعني الى جانب العمل تيخصني نكون براتيك لابسه داك الشيء براتيك، وما بون طالون تنحاول باش نحس براسي، نحس بشويه ديال الانوثه، ولكن ماشي ديما ساهل لان خصني نجري، خصني نمشي، مشى عليا الحال وهذا. دونك فوالا جي ساي زعما ما تن جو مي بوز ميم با دو كيستيون، كل نهار ونهار كل نهار والكانه ديالك شنو بغيتي تلبسي وصافي، زعما المهم النظافه، المهم مينيموم ديال الاناقه وصافي. لو ساك بوتيتر الساك ديالي مثلا لانه فيه كل شيء، معش رشه ديال بارفان حتى هي من لي فيبليس هكذا، مي بون ما عرفتش ما طاحش على بالي شي حاجه دابا.